Ich kann sehr gut verstehen, wenn ihr Angst vor uns oder vor mir habt. Das kann ich total verstehen. Und das habe ich auch in meinem Buch erwähnt, in einem Kapitel. Das heißt, nein, es ist nicht selbstverständlich, weil mir es nicht selbstverständlich ist, dass ich da sein darf. كتب كتاب أرى رئيس النمسا وبعث له رسالة شكر. أكثر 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 شيء بتذكره من الفترة اللي أنا عشتها بلبنان هي قصة أو موقف صار. الحياة بلبنان كانت بالنسبة لي كثير صعبة، عشت كثير كثير صعوبة. ما حكينا مع بعض ولا كلمة لأنه إحنا ما كنا بنفهم لغة بعض، بس عايشنا مع بعض لحظات ما بتنسى ابدا، مع انه ما حكينا ولا كلمه مع بعض الا بالاشارات. صح. انت اللي كتبته بالالماني طبعا بمساعده، بعدها كان في مدقق اكيد مدقق اللغه، بس انت كله اختيارك كاملا. كيف وصل للرئيس النمسا؟ أنا عمر خير الأنام، استنوني بحلقة جديدة مع نور شو.